خالتك حضورها غير مرحب بي. جابت لي خالتين ويا خالتها، اثنيناتهن بومه وسعديه بومه، والثانية هم بومه نفسها. قاعدين يتشرطن ثلاث ثلاجات على سبلتين على موتورين على الغرفة ماليزي، الغرفة تركي، الذهب هيجي المثقال هالقد، وقاعدة تتعامل. وزين ماكو بشان امك قلت. زين انت تملي خالتك، زين ام البنية من شبه وما جاية. افتهم انت شنو هالافتراء؟ انت شعندك جايات؟ انت شعندك؟ من داز عليك انت يا كلب؟ ابو البنية ما حاكي، اخوة البنية ما حاكي. انت شنو تتامرن؟ البنية نفسها بحد ذاتها بعظم لسانها احنا متفقين انه تكاليف. بابا، تريد ثلاث ثلاجات، انت شعندك يعني؟ انت من خاطبين انتو يعني؟ من خاطب من عندكم؟ عايد المكتوم؟ ترى ما لا فلس ولا عانت وضعيتي، تدرون خريج استونا متخرج ودا نكون. ويقول لك ان البنية تجي برزقها، البنية تجي بخالاتها مو برزقها، لان هاي المقولة غلط. خالاتك ممنوع يجن من الله وباي.